بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. أنا عبدالرحمن قطرنجي. السؤال الأول: A particle is moving along an x-axis. Its position is given by x equal b t cubed plus c over b t squared, where x is in meters and t is in seconds. What's the dimensions of C? طيب، في الأسئلة من هالنوع أنت بتحتاج شغلة اسمها dimensional analysis، وهذا المفهوم مبني عليه كم قاعدة أساسية لازم تكون عارفها. طيب، إحدى القواعد اللي مذكورة هي لو عندك المعادلة لها طرفين، الطرف الأيسر والطرف الأيمن، لازم الطرف الأيسر والطرف الأيمن يكون لهم نفس الوحدات. تمام؟ هاي قاعدة أولى. القاعدة الثانية بتقولك لو عندك two quantities، تمام، وبينهم إما addition أو subtraction، فمعناها ال two quantities لازم يكون عندهم نفس dimensions. طيب، بهالحالة أنت عرفت القوانين الأساسية اللي لازم تستخدمها لتحل هذا السؤال. فبما أنه في عندي addition، فمعناته بقدر أقسم المعادلة المذكورة إلى قسمين. القسم الأول حقول dimensions of x equal dimensions of b multiplied by dimensions of t cubed. القسم الثاني حقول dimensions of x equal dimensions of c multiplied by dimensions of t squared over dimensions of b. بهالشكل انت بتلاحظ ان المعادلتين ما بتقدر تبدأ في المعادلة رقم 2 تمام قبل ما تحل رقم 1. ليش؟ لأن المعادلة رقم 2 في عندك مجهولين، فلازم مثلا تجيب بالأول b حتى تقدر تعرف تحل المعادلة. أوكي، فحنبدأ في المعادلة اللي على اليسار، حنقول dimensions of x. طبعا نحن بنعرف dimensions of x، الx هي عبارة عن position. نحن نعرف حسب الكميات الأساسية اللازمة لفيزيكس 101 هن 3 كميات أساسية. الكمية الأولى هي اللينث أو البوزيشن ووحدتها L، تمام. بعدين عندي التايم ووحدتها أو نرمز لها بتي كابيتال، وعندي الماس برمز لها بام كابيتال، تمام. فحشيل ال dimensions of x حط مكانها L equal dimensions of b multiplied by t capital cubed. طيب، بهالحالة مباشرة بقدر أقول إنه dimensions of b equal L over t cubed. طيب، الآن حنروح للمعادلة الثانية، حنشوف dimensions of x هي L تساوي dimensions of c مجهول إلى الآن multiplied by t squared over L over t cubed. طيب، بهالحالة بقدر أنا حسب الجبر مقام بسط، فحنطالع ال t cubed نضربها ب t squared، فهيطلع عندي dimensions of c multiplied by t to the 5th power over L. طيب، حضرب في L وحقسم على t to the 5th، حيطلع عندي L squared over t to the 5th equal dimensions of c. وبهيك بنكون انتهينا من حل أول سؤال. طيب، نبدأ في السؤال الثاني. السؤال الثاني بيقول لك a drop of oil of mass m equal 6.75 milligrams and density 918 kilogram per meter cubed spreads out on a surface and forms a circular thin film of radius r and thickness h equal 2.75 nanometers. Find the radius in centimeters. طيب، وأعطاك الكونفرجن فاكتور من نانومتر إلى متر. من الصورة أنت بتقدر تشوف إنه الأويل الدروب أوف أويل هتكون سيلندر. طيب، أول شغلة لتحلها الأسئلة، هذا السؤال طبعا بيعتمد على اليونت كونفرجن، فأنت لازم تروح تشوف شو مطلوب منك اليونت النهائية، وتشوف مجموعة المعطيات عندك
شو اليونتس تبعيتها وشو أسهل طريقة لتحويل الوحدات، لأنه كلها تمشي في نفس الوحدات. طيب في هالحالة أنا عندي الماس بملي جرام وعندي الهايت بالنانوميترز، تمام. وأهم شغلة أنا بشوف إنه لازم تحول عليها هي الدنسيتي. لو حولت الوحدات الأساسية إلى نفس الوحدة المعطاة فيها الدنسيتي أو المطلوب فيها الدنسيتي بتسهل على نفسك كتير، لأن لو حتحول وحدات أساسية حتكون تحويلات بسيطة. مثلا في هذا السؤال خصيصا حتكون مثلا تحويل من ملي إلى كيلو، حتكون تحويل من نانو إلى متر، فحتكون أسهل من لو إنك بدك تحول من كيلوغرام كيلوغرام بر متر كيوب إلى ملي جرام بر نانو متر كيوب. طيب نبدأ نشوف الحل. أول شيء حنحول الماس من ملي جرام إلى كيلوغرام. فأنا عندي الماس أساسا عندي 6.75 ملي جرام. أنا بعرف أنه الملي جرام عندي كل 1 جرام في 1000 ملي جرام، تمام. وبعرف أنه كل كيلوغرام في 1000 جرام، تمام. فبهالحالة بكون اختصرت الجرام مع الجرام والملي جرام مع الملي جرام، وحيكون عندي الماس بوحدة الكيلوغرام حتكون 6.75 times 10 to the negative 6 كيلو جرام. طيب الآن انتهينا من الماس، حنروح نشوف الهايت. طيب H أعطاك إياها بوحدة 2.75 الوحدة النانو مترز، وانت بتعرف انه كل 1 متر بيحتوي، ذكر لك اياها بالسؤال، كل 1 متر بيحتوي 10 to the 9th نانو مترز. طيب بهالحالة انت هتختصر نانو مترز مع النانو مترز، هيكون عندك الهايت هو عبارة عن 2.75 multiplied by 10 to the minus 9 meters. طيب وعندك الدنسيتي rho equal 918 كيلوغرام per meter cubed. طيب الآن بنقدر نروح إلى قانون الرو. قانون الرو بيقول هو mass over volume equal 918 كيلوغرام per meter cubed. طيب أنا عندي الماس already بالكيلوغرام وعندي الهايت، لكن أنا ما عندي الفوليوم، أنا عندي الهايت. أوكي، بس نحن قلنا أنه في الصورة هو عبارة عن سلندر، وبنعرف أنه الفوليوم للسلندر هو عبارة عن مساحة القاعدة في الارتفاع. فالقاعدة هي عبارة عن دائرة، فهتكون باي ار سكويرد multiplied by h. فهيكون عندك الماس هتكون 6.75 multiplied by 10 to the negative 6 over طبعا كيلوغرام over باي r squared مجهول multiplied by ال h عندك إياها أوجدناها 2.75 multiplied by 10 to the negative 9th power. كل هذا يساوي 918 كيلوغرام per meter cubed. طيب وطبعا تحت أنا عندي متر. أوكي طيب لو عملنا جبر، طبعا بتقدر، في ناس بتحب إنه تطلع الأرقام وبعدين تضرب، في ناس بتحب بالأول إنك تجيب المعطى لحاله في طرف وتكمل. الطريقتين صح، اللي بيريحك استخدمه، تمام. طيب حنكمل حل السؤال. طيب لازم الآن نحل بالنسبة ل R. أوكي حيصير عندي 6.75 multiplied by 10 to the negative 6 كيلوغرام over pi multiplied by 918 multiplied by 2.75 multiplied by 10 to the negative 9th. تمام. والوحدات أنا حتجاهلها قليلا، تمام، لأن الكل بنفس الوحدات،
فبقدر أتوقع أن الناتج النهائي حيكون في بمتر. تمام. فكل هالكلام حيعطيني R squared. وبعدين حاخد الجذر، لو حسبت القيمة بالآلة الحاسبة حيطلع عندي 6.75 multiplied by 10 to the negative 9 to the negative 6. تحت عندك pi multiplied by 918 multiplied by 2.75 multiplied by 10 to the negative 9. طلع القيمة حتكون 0.9225. تمام. لكن تذكر انه هالقيمة انت طلعتها بوحدة المتر، لكن في السؤال الاساسي هو طلب منك انك تجيب الار بوحدة السنتيمتر. تمام. فانت بتعرف انه كل 100 سنتيمتر تساوي متر. تمام. فحتكنسل المتر مع المتر وحتضرب القيمة ب100، فحيكون عندك 92.3 في وحدة السنتيمتر. وبهيك بنكون انتهينا من السؤال الثاني. طيب السؤال الثالث. Figure 2 shows a velocity time graph of a runner. If the runner starts moving from position x equal 23 meters at t equals 0 seconds, then find his position at t equal 4 seconds if the value of v on the vertical axis is set to 37 meters per second. تمام. يعني السؤال أعطاك ال velocity time graph وبده منك ال final position. طيب أول ما بيجي قدامك ال velocity time graph في عندك معلومتين أساسية بتقدر تطلعهم من الجراف. طيب المعلومة الأولى اللي هو ميل الجراف أو الديريفيتيف حتعطيك الأكسلريشن. أوكي. المعلومة الثانية هي الانتجريشن أو المساحة تحت المنحنى للجراف حتعطيك الديسبليسمنت. تمام. ولا تنسى إنه الديسبليسمنت اللي هي دلتا إكس هي نفسها إكس فاينل ماينس إكس إنيشال. أوكي. حنبدأ حنقول عندي دلتا إكس تساوي المساحة تحت المنحنى. تمام. حنمثلها اريا. أوكي. طيب الدلتا إكس هي عبارة عن إكس فاينل ماينس إكس إنيشال يساوي الاريا. طيب أنت بهالحالة خلاص صار عندك القانون جاهز، بس محتاج إنك تعوض صح، تحسب المساحات صح، وحيجيك الإجابة الصحيحة. طيب فهنقول x final minus 23 لأن x initial هو ذكر لك أنه runner starts from x equal 23 meters at t equal 0 وال t equal 0 هي الريفرنس بوينت بيتنا حتكون، فلذلك ال x initial حيكون 23. طيب يساوي الاريا. الآن بالنسبة للاريا ممكن أنك تحسبها نفس ما هو مقسم الجراف، أنك تقول عندي مثلث ومستطيل وشبه منحرف. تمام. أو ممكن أنك تقسم شبه المنحرف الأخير إلى مثلث ومستطيل. تمام. الطريقتين صح، اللي بيناسبك وتشوفه أسهل بالنسبة لك امشي عليه. تمام. أهم شيء أنك توصل للإجابة النهائية بطريقة سهلة ومناسبة لك ما بتخطأ فيها كتير. أوكي. أنا حمشي على الترتيب نفس ما هو مقسم، فهقول عندي مساحة المثلث حتكون 1/2 البيس تايمز الهايت. أوكي. البيس أنا عندي التايم مشي من 0 إلى 1 سكند، فمعناها الدلتا تي حتكون اللي هي البيس حتكون 1 minus 0 which is 1. تمام. فالبيس عندي 1. طيب الهايت عندي هو عبارة عن v اللي هي 37. أوكي. حضيف عليها مساحة المستطيل. المستطيل هو الويدث باللينث. تمام. والويدث كمان حنلاقي إنه هو 1 لأن عندي 2 minus 1 فهيكون الويدث 1 واللينث حيكون v. تمام اللي هي 37. طيب حنزيد عليهم مساحة شبه المنحرف. طبعا مساحة شبه المنحرف هي متوسط طول القاعدتين ضرب الارتفاع. أوكي. حيكون عندي بهالحالة هي القاعدة الأولى، القاعدة الثانية، والارتفاع. تمام. فحيكون عندي
بالنسبة للقاعدتين حيكون عندي 3v مجموعهم over 2 متوسط multiplied by الارتفاع هنلاقي إنه هو 2 لأن عندي 4 minus 2. أوكي. طيب بهالحالة حيكون عندي x final minus 23 x final تساوي، تمام. لو حطيت كل هالكلام في الآلة الحاسبة وزدت عليه 23 يعني وديته بالطرف الثاني حيطلع عندي 189.5 approximately تساوي 190 بالنسبة للsignificant figures. تمام. بهيك بتكون جبت الإجابة الصحيحة. طيب السؤال الرابع. A car travels on a horizontal road with a velocity of v1 equal 27 meters per second for half the distance between two cities, and the velocity v2 equal 30 meters per second for the other half. What is the average velocity of the car for the entire trip? طيب بهالسؤال، هذا السؤال في تريك مكررة لكن إلى الآن البعض قد يجدها صعبة. تمام. هتلاقيها في أولدات الكحيلي، هتلاقيها في الأولدات إكزامز اللي ما تمر عليك في هذا الشابتر. طيب السؤال هذا ما أعطاك لا التايم ولا أعطاك distance كأرقام، مجرد أعطاك الفيلوسيتي وبده في average. طيب بالأول مشان أعرف أنا شو هدفي لازم أكتب ال v average هي عبارة عن شو. تمام. لأن هو في السؤال طلب ال average velocity. أوكي. فلازم أتذكر القانون وأشوف شو الأشياء الموجودة عندي وشو الأشياء اللي بحتاجها. فعندي v average equal total displacement over time. تمام. أنا ما عندي displacement ولا عندي time، فشو هو الحل؟ الحل كالآتي. أنا بعرف أنه هالمعادلة تضبط على السرعة، تمام، اللي هي v equal d over t. تمام. فبقدر أجي أقول أفرض أنه هذا هو المسار اللي السيارة مشيت فيه، تمام، وطوله الكامل هو x. تمام. وطبعا هو مقسم إلى نصين x over 2 x over 2. تمام. بما أنه السيارة مشيت نصف بسرعة والنصف الثاني بسرعة أخرى فحقسمها. طيب بهالحالة صار عندي رمز لل displacement، فهي النقطة وانحلت. الآن عندي النقطة الثانية اللي هي التايم. فأنا عندي ال V برضو v1 equal 27 v2 equal 30. أوكي. طيب بهالحالة بقدر أطبق القانون، تمام، وأروح أحله بالنسبة للتايم. تمام. solve for t حيطلع عندي t equal d over v. طيب أنا عندي d وعندي ال v لكل فترة من الفترات، بقدر أطالع التايم لكل فترة من الفترات. طيب فهيكون عندي t1 equal x over 2 over ال v اللي هي 27. طبعا x over 2 لأنه هو قطع نصف المسافة، و 27 هي السرعة اللي قطع فيها نصف المسافة. تمام. فهيكون عندي t1 equal x over 54. تمام. بالنسبة ل t2 هتساوي x over 2 برضو، لأن هو قال لك إنه covered the first half then covered the other half. تمام. displacement أو distance هنقسمها إلى جزئين. طيب x over 2 over السرعة اللي مش فيها اللي هي 30. أوكي. حيطلع عندك x over 60. طيب بهالحالة صار عندك التايم لكل وحدة بالدلالة الديسبليسمنت. فالآن بنقدر نرجع لقانون ال V average ونكتب المعطيات اللي جبناها ونشوف كيف نقدر نكمل الحل. طيب عندي V average equal التوتال displacement، تمام، اللي هي أنا رمزت لها بX. أوكي. over حيكون عندي x over 54 plus x over 60. تمام. لو كملت جبريا وهتتحل هتروح هذه المقامات، فحيكون عندك 60 x over 54 plus 54 x over 60 multiplied by 54 والطرف هذا multiplied by 60. تمام. طيب بهالحالة حيكون عندك
حيكون عندك x over 60 x plus 54 x الكل over 54 multiplied by 60. بما أنه عندي مقام المقام، وأنا بعرف أن مقام المقام بيروح للبسط، فحطالع القيمة هي للبسط، وحلاحظ أن الإكسات هتتكنسل مع بعض، فبدأ أحطها في الآلة الحاسبة. هيكون عندي 54 times 60 over 60 plus 54. تمام. فهيكون عندي 60 multiplied by 54 over 54 plus 60 اللي هي حتعطيني 28.42 meters per second. تمام. طبعا لو يعني خلاص انت صرت خبير في حل المسائل، بتقدر تختصر الحل الجبري هذا ومباشرة بالآلة الحاسبة. بما انه الاكسات بدون معاملات بدون ولا شيء، فعلى طول بالآلة الحاسبة حتحط 1 over، حتشيل الاكس وتحط مكانها 1. تمام. بتحطها بالآلة الحاسبة 54 plus 1 over 60، وهيك برضه حتطلع نفس الإجابة الصح. تمام. لكن الأفضل لعل وعسى أن تحت في شغلة وكذا، الأفضل أنك تحلها جبريا وتكمل الحل للنهاية. طيب، بالنسبة للسؤال الخامس: An object moving along the x-axis has a position given by x equal 21t minus 9t cubed, where x in meter and t in second. What is the acceleration of the object in meters per second squared when its velocity is 0? تمام. أعطاك إنه velocity 0، وأعطاك الفانكشن of x with respect to t، وبدهم أجيب acceleration. تمام. بهالحالة في مجموعة علاقات لازم نكون عارفينها. تمام. في عندي 3 كميات أساسية اللي هي x of t. تمام. وعندي v of t وعندي a of t. تمام. لو أنا عندي معادلة x of t وحاب أنزل لتحت، تمام، أو عندي v of t وحاب أنزل لتحت، إذا حنزل لتحت لازم أخذ derivative with respect to t. تمام. طيب، لو حاب أطلع لفوق، تمام، لازم أخذ الانتجريشن أو المساحة تحت المنحنى. طيب، هاي مجموعة من العلاقات المهمة كتير في هذا الشابتر، وحتلاقي عليها سؤال تقريبا في كل ميجر. تمام. فالآن خلينا نروح نجيب ال 3 functions ونشوف كيف نقدر نكمل الحل. فعندي من السؤال x of t equal 21t minus 9t cubed. تمام. لو حبيت أخذ v of t، أوكي، هيكون عندي 21 minus 27t squared. طبعا أنا في الحالة عم بستخدم الباور رول لأنه السؤال بسيط وهو مجرد يعني باور رول بتقدر تجيب الديريفيتيف. تمام. وأتوقع أنتم في الماث already يعني غطيتوا الباور رول، فالوضع سهل بالنسبة لكم. وإذا أحد ناسي الفكرة، لو عندي f of x equal x to the nth power وحاب أجيب الديريفيتيف للفانكشن، حروح أقول n times x n minus 1. تمام. هاي الباور رول. أوكي. طيب، لو حبيت أروح أجيب الأكسلريشن، تمام، الأكسلريشن of a constant is 0، فحيكون عندي 0 minus 27 هضربها ب2 هتكون 54t. طيب، الآن نرجع للمعلومة اللي هو أعطاني إياها بنهاية السؤال velocity is 0 when its velocity is 0. تمام. فأنا بقدر أروح أشوف متى velocity تساوي 0، تمام، وأشوف التايم وأروح أعوضه في الفانكشن تبعت الأكسلريشن مشان أجيب الأكسلريشن at that moment. تمام. طبعا كل هالكميات الانستنتينيوس. طيب، فحروح عندي المعادلة حسابيها بصفر، يكون عندي 21 minus 27t squared equal 0. طيب، يكون عندي 21 equal 27t squared، t equal 21 over 27 under the square root. طيب، الكمية نفس ما هي، نفس ما طلعت معك في الآلة الحاسبة. تمام. نفس ما طلعت الكمية حتروح ترجع تعوض فيها في معادلة الأكسلريشن. تمام. فإذا عوضنا حيكون عندي
54 multiplied by square root of 21 over 27 حيطلع معك ال A at square root of 21 over 27 هيساوي negative 47.62 meter per second squared. تمام؟ اللي هي نفس الإجابة الموجودة لكن باختلاف significant figures. طبعا أنت غير مطالب منك تعرف ال significant figures مباشرة، بتقدر مجرد أنك تطلع على السؤال وتعرف بالضبط كم significant figure مطلوب وبس. طيب نروح للسؤال السادس. السؤال السادس بيقول consider vector A equal 4.5 I plus 9J and vector B equal negative 4.5 I plus 9J. Find the angle between the two vectors in degree. طيب بهالحالة في نقطة لازم تكون واضحة بالنسبة لك كطالب بدرس Physics 101 وخلص Chapter 3. لازم تكون عارف إنه أنا في عندي قانونين نستخدم فيه ثيتا، تمام؟ أو 3 قوانين. عندي tan ثيتا، وعندي القانون تبع الدوت برودكت، تمام، اللي فيه كوساين ثيتا، تمام، وعندي الكروس برودكت برضو هستخدم فيه ساين ثيتا. لكن في شغلة مهمة لازم انتبه لها. الثيتا في قانون تان ثيتا اللي هو يوم تجيب الدايركشن للفيكتور حتكون خاصة بالدايركشن للفيكتور، تمام، يعني الزاوية اللي يصنعها الفيكتور مع البوزيتيف اكس اكسس، تمام، او الزاوية المرجعية اذا كانت اكبر من القيمة، تمام. طيب فبهالحالة حتكون direction، تمام. اما في حالة الكروس برودكت والدوت برودكت حتكون الانجل between. طيب الآن شوف السؤال مباشرة بيدلك شو المفروض تستخدم، تمام. السؤال قال لك find the angle between the two vectors in degrees، تمام، وركز مليون خط على كلمة between. طيب ذكر لي between وأنا بدي شغلة سهلة وسلسة أتعامل معها، فأروح للدوت برودكت. أوكي، فحروح أقول A dot B equal، طبعا في إشارتي للدوت والكروس برودكت هو هذا ليس القانون مباشرة، بس إنه ذكرت الكوساين ثيتا أو الساين ثيتا فيه. طيب القانون مباشرة هو مثل ما الآن هكتبه A dot B equal magnitude of A multiplied by magnitude of B cosine angle between، تمام. طيب الكروس برودكت الدوت برودكت بسهولة بقدر أجيبه دام أنا عندي الإحداثيات للفيكتور. نحاول هضرب الآي بالآي زائد الجي بالجي، تمام. لكن بقدر قبل ما أدخل في التعويض، لأن التعويض بقدر أسويه في الآلة الحاسبة مباشرة، ففي الأول حروح أحاول أني أجيب ثيتا لحالها في طرف، وبقية الكميات اللي حستخدمها بطرف آخر، مشان مباشرة في معادلة واحدة في الآلة الحاسبة أجيب الإجابة. فهيكون عندي كوساين ثيتا equal A dot B over magnitude of A multiplied by magnitude of B. أنا حاب أجيب الثيتا، فحاخد الار كوساين أو الكوساين انفرس للقيمة A dot B over magnitude of A magnitude of B، تمام. طيب الآن أنا حاب أجيب الدوت برودكت هو الI multiplied by الI plus الJ multiplied by الJ. أوكي، فحيكون عندي cosine inverse of 4.5 multiplied by negative 4.5 حتعطيني negative 4.5 squared plus حيكون عندي 9 multiplied by 9 اللي هي 9 squared over، طبعا أنا عندي الماجنتيود اوف A بقدر أحسبه من أنا لو عندي الفيكتور، تمام، عندي ال x I plus y j، تمام، بقدر أجيب الماجنتيود للفيكتور بإني أجيب السكوير روت اوف x squared plus y squared، تمام. ولو ضربت، طبعا أنت بتقدر تلاحظ إنه الفيكتورز اثنيناتهم عندهم نفس الماجنتيود،
تمام، لأن الإشارة ما بتفرق في إيجاد الماجنتيود لأني حجيب التربيع. فأنا بعرف إني حضرب سكوير روت يو multiplied by square root يو، تمام. فمعناتها النتيجة النهائية حتكون عندي يو، واليو بهالحالة حتكون 4.5 squared 4.5 squared plus 9 squared، تمام. لو شفت إن هالطريقة شوي ممكن تلخبطك أو كذا، فعادي بكل بساطة روح جيب الماجنتيود of A لحال، يعني أخذ المعادلة على 3 steps، جيب الماجنتيود of A، جيب الماجنتيود of B، وكمل حل. أنا مجرد إني لاحظت إن ال two magnitudes are the same، وقررت إني استغل يعني وقتي، تمام. فحنحط الكلام هذا في الآلة الحاسبة، هيطلع عندي حيطلع عندي 53.13 degrees، تمام. هي نفس الإجابة. وبهيك نكون خلصنا السؤال. طيب السؤال 7 برضو سؤال متعلق بالفيكتورز. السؤال بيقول two displacement vectors A and B have equal magnitudes of 10 meters. Vector A is along the positive y-axis and vector B makes 30-degree angle counterclockwise with positive x-axis. Find the magnitude of vector C such that the equation is true. تمام. طيب بهالحالة عموما في أسئلة الفيكتورز أفضل شغلة تبدأ فيها أنك ترسم الإكس واي بلين وتشوف كيف الفيكتورز شكلها، وكيف ممكن أني أعمل addition أو subtraction بالفيكتورز، تمام. فحرسم الإكس واي بلين، تمام. طيب حرسم الإكس واي بلين، أوكي. بعدين عندي vector A، ذكر لي إنه الفيكتور A is along the positive y-axis، تمام. يعني حيكون عندي vector A directed along the y-axis، والماجنتيود هو 10 meters، تمام. أما بالنسبة لفيكتور B، فيكتور B حيكون counterclockwise with the positive x-axis، أوكي. يعني هذا البوزيتيف x-axis وعندي الكلوك تمشي بهالاتجاه، أنا حروح counterclockwise يعني حمشي بهالاتجاه، يعني حمشي تقريبا بمقدار 30 degrees، تمام. وحيكون عندي vector B والماجنتيود تبعه برضو 10 meters. طيب أنا كتبت ال A وال B، أوكي. الآن خليني أرجع أشوف المعادلة وأشوف كيف بقدر أعدل فيها مشان أعرف أنا بالضبط عن شو عم ببحث. طيب المعادلة حروح أحلها جبريا لما أجيب قيمة السي لحال في طرف، وبقية الكوانتيتيز في طرف، أو بقية الفيكتورز في طرف آخر. أوكي، أنا عندي سالب A plus 3B plus C equal 0، تمام. حخلي C في الطرف الأيسر وحودي القيم الأخرى للطرف الأيمن، حيكون عندي A minus 3B، تمام. أنا الآن جبت C، أوكي. الآن أنا بحتاج أني أعمل representation ل C على ال XY plane اللي رسمته عن طريق أني أرسم A. ال A already مرسومة، ما بحتاج أرجع أرسمها، لكن بحتاج أني أرسم negative 3B، أوكي. فالنيجاتيف بالفيكتورز أو السبتراكشن بالفيكتورز هو مجرد أنك تجمع مع الفيكتور في الاتجاه المخالف، أوكي. فحروح على امتداد الخط اللي بيصنع الزاوية 30، تمام. وحرسم فيكتور آخر، تمام، طوله 3 أضعاف طول الأول، وحيكون ماجنتيود 30، تمام، في الاتجاه المعاكس، والزاوية هاي حتكون 30، تمام. بهالحالة أنا عندي ال A وعندي ال negative 3B، بقدر أجيب C. طيب أول شغلة حساويها هروح أحلل القيم اللي عندي CX و CY. طيب بالنسبة ل CX هيكون عندي AX plus BX، تمام. طبعا أحمز لل B اللي هي negative 3B B داش، أوكي. فلو جبت هالقيم، تمام، أنا بدي ال X component of a vector، فحروح أخذ كوساين ثيتا، بس انتبه
ثيتا حجيبها من البوزيتيف اكس اكسس. تمام. فحتكون 30 الأساسي اللي عندي إياها بلس 180. تمام. مشان تكون بادي من ال positive x axis. فبهالحالة حيكون عندي cx equal ال x component of a is 0 لأن هي directed fully on the y axis. أو طريقة تانية ممكن الواحد يحسبها، حيقول إنه ال a vector a has the direction of 90 degrees. تمام. فهروح أقول magnitude of a اللي هو 10 multiplied by cosine 90 plus ال b dash. ذكر أن أنا عندي هي عبارة عن magnitude of b multiplied by 3، فحيكون عندي 30 cosine 210. تمام. طبعا أنا في الديجريز، فانتبه إنه الآلة الحاسبة تبعتك برضو تكون عم تحسب في الديجريز. أوكي. فلو حسبنا هالكلام في الآلة الحاسبة 10. طيب لو حسبت كل هالقيمة في الآلة الحاسبة مباشرة هي حتعطيك كل شيء بالإشارات الصحيحة، ما بتحتاج إنك أنت تفكر هل حطيت إشارة صح أو لا. فحتعطيك 25.98. تمام مترز. طيب نروح للسي واي. السي واي حتساوي تمام اي واي بلس بي داش واي. تمام. برضو أنا إذا بدي الواي كومبوننت حروح أخذ ساين ثيتا إذا كانت ثيتا محسوبة من البوزيتيف اكس اكسس. تمام. فحروح أقول الماجنتيود اوف اي واي اللي هي 10 multiplied by sine 90 plus 30 multiplied by sine 210. تمام. حط الكلام هذا في الآلة الحاسبة هيطلع معك 10 plus 30 sine 210 حيطلع عندك -5. اوكي. الآن أنا بدي الماجنتيود اوف سي حيساوي square root of cx plus cy كل واحدة في تربيع. احسب القيمة حتطلع معك 5 under square root 5 squared plus 25.98 squared حيطلع عندك 26.45 meters. نطلع للسؤال هتلاقي هي نفس الإجابة 26.5. لكن تكون انتهينا من السؤال. السؤال الثامن بيقول in the cross product A equal B cross C take A equal 39J B equal 8I and the X component of vector C equals 0. What then is vector C in unit vector notation? طيب تمام. بهذا السؤال عندك العلاقة بين A B و C وعندك قيمة A وقيمة B. تمام. باليونت فيكتورز ومطلوب منك قيمة C. تمام. فأول شغلة أنا عندي C عندي الإكس كومبوننت، فحكتب C على الهيئة الآتية. تمام. حكتب إنه الإكس كومبوننت هو 0 أعطاني إياها في السؤال. تمام. أما بالنسبة للواي كومبوننت حتكون A J. تمام. أما بالنسبة إلى الزد كومبوننت حتكون B K. تمام. حكتبها على هالصورة حاليا. طيب الآن في عندنا العلاقة بين A B و C. أوكي. اللي هي حتكون الكروس برودكت B كروس C equal A. بهالحالة أنت لازم تكون عارف كيف تجيب الكروس برودكت، وفي عندك طريقتين لأنك تجيب الكروس برودكت. في عندك طريقة المحددات، طريقة الماث، وعندك طريقة الفيزيكس اللي هي تضرب الايز والجيز وتقعد توزع. أنا بفضل طريقة المحددات، لكن أنت اختار الطريقة اللي بتريحك وبتخلي السؤال سهل وبسيط ونسبة الخطأ قليلة إن شاء الله. طيب أول شغلة حكتبها بطريقة المحددات لازم اكتب المحددة كاملة. تمام. أول سطر دائما بيكون I J K. تمام. السطر اللي بعده اللي هو حنبدأ فيه الكروس برودكت بهالحالة هو B. ال B عنده 8I 0J and 0K. تمام. أما بالنسبة لفيكتور C أنا عندي 0I وعندي AJ وعندي BK. تمام. ولو جبت الناتج تبع المحددة هي حيطلع معي A. أوكي. و A في هالحالة هو أعطاني إياها في السؤال
اللي هي عبارة عن 39 جي. تمام. طيب من هالكلام الآن لازم نحاول نطلع قيمتها المحددة. طيب إذا أنا حاب أجيب قيمة محددة فحروح أفتح قوس. تمام. هذا معامل الآي. طبعا أنا في الأول بحط بلس ماينس بلس، لذلك حيكون عندي معامل الآي ماينس معامل الجي بلس معامل الكي. تمام. كل هذا لازم يساوي 39 جي. أوكي. إلى الآن ما سوينا شيء، إلى الآن بس عم نتبع الكلام اللي ذكر في السؤال. طيب أنا حبيت أحسب الآي كيف ممكن أحسبها؟ في طريقة بتقول لك إذا أنت حابب تحسب الآي فحتروح تكنسل العمود. تمام. والسطر اللي فيه آي، بعدين حيطلع عندك محددة 2 باي 2 اللي سهلة تجيبها. هتضرب الزاوية فوق يسار في الزاوية تحت يمين ناقص الزاوية فوق يمين ضرب الزاوية تحت يسار. تمام. يعني حيكون عندي 0 multiplied by b minus 0 multiplied by a اللي هو 0. فحيكون عندي 0 i minus الجي لازم أساوي فيها نفس الحركة. تمام. الجي حاعمل فيها نفس الحركة، حكنسل الصف، حكنسل العمود. طيب حيضل عندي 8b minus 0، فبالتالي حيكون عندي 8b i hat عفوا j hat ab j hat. تمام. بعدين عندي الكي حطلعها بنفس الطريقة، ما حرجع أرسمها، أتوقع صارت واضحة. فحتكون 8a minus 0، حيكون عندي 8a k hat. كل هالكلام المفروض يساوي 39J. بس أنا حاعمل تعديلة بسيطة شوي مشان يكون السؤال أسهل. ف 39J هي كأنها 0I plus 39J plus 0K. تمام. طيب الآن خلاص أنا بعرف برضو من الفيكتورز، بعرف لو عندي 0I بالطرف الثاني كمان لازم يكون عندي 0I. لو عندي سالب 8b وعندي في الطرف الثاني 39J، طبعا بقارن الجيز، عندي المعامل الجي في الطرف اليسار هو نيجاتيف 8b نيجاتيف 8b، في الطرف اليمين عندي 39. أنا بعرف إنه هالقيمتين لازم تكون متساويات مشان يكون الفيكتور متساوي. طيب بهالحالة بدأ أطلع قيمة b تساوي نيجاتيف 4.9 تقريبا. تمام. وبهالحالة أنا عم بجيب قيمة فقط. طيب بعدين عندي هشوف ال 8a وعندي 0، فعندي 8a equal 0 therefore ال a equal 0. طيب الآن نرجع لافتراضنا. أنا افترضت إنه c هي عبارة عن 0i بعدين عندي aj. طيب خلينا نشوف الجي بكم، الاي بكم طلعناها، الاي بزيرو، فمعناتها حتكون برضو 0j. تمام. بعدين عندك في الكي عندك bk فحيكون نيجاتيف 4.9 k hat. تمام. النهاية تقدر تقول إنه هي عبارة عن 4.9 نيجاتيف 4.9 k. وبهيك بنكون انتهينا من السؤال. طيب بالنسبة للسؤال التاسع بيقول لك starting from the origin a man walks 90 meters south. تمام. 90 meters south, then 34 meters at 30 degrees north of east, and finally 20 meters west. Find the magnitude of the resultant displacement vector. تمام. طيب في عندنا حركة أنا حاب أسويها من البداية قبل ما أرسم الرسمة على الإكس واي بلين. أوكي. حركة بسيطة سهلة بس مشان تسهل عليك الحل. حبمز لكل displacement. طبعا بما انه هدول كلهم displacement فبقدر اعمل representation للdisplacement على اساس انه هي vector. تمام. فحسمي الفيكتور الاول A، الفيكتور الثاني B، والفيكتور الاخير C. اوكي. هلا انا حاب اني ارسم الاكس واي بلين. اوكي. فحرسم الاكس واي بلين وحاعمل representation لكل فيكتور. طيب الاساس اول شيء عندي 90 meters south. تمام. فعندي 90 meters south. طبعا الرسم مش رح تكون على المقياس، أهم شيء تكون أنت عارف الزوايا. فعندي 90 meters south.
اوكي، بعدين عندي 34 at 30 degrees north of east. طيب هون في حركة، انت اساسا المفروض تكمل تبدأ من عند النقطة اللي انتهيت عندها وترجع ترسم فيكتور تاني، تمام، بالزاوية اللي اعطاك اياها. لكن انا مشان اسهل الموضوع واوفر وقتي، لان انا بالاختبار بحتاج كل دقيقة ممكنة، فحروح من البداية ارسم الفيكتورز كلها على الاكس واي بلين. نحن نعرف انه بقدر اعمل شيفت للفيكتور دائما محافظ على الزاوية صح، ومحافظ على طول او الماجنتيود تبع الفيكتور، تمام. ف 30 degrees north of east هو اعطاني اياها اوريدي ظابطة، اعطاني اياها يعني بوحدة ظابطة، فبقدر على طول اروح اقول انه هذا الايست حروح انا نورث، فمعناته حمشي بزاوية بهالشكل، تمام، وارسم الفيكتور. هذا الفيكتور حيكون 30 degrees، تمام، وحيكون عبارة عن اللي هو B اللي هي 34 meters 34 meters. طيب وبعدين عندي وست، الوست معروفة اللي هي على الغرب، تمام. طيب اللي هي 20 meters. اوكي، بهالحالة صار عندي المركبات، صار عندي الفيكتورز كلها على الاكس واي بلين. طيب خلينا نشوف كيف ممكن هذا. انا بدي resultant displacement vector، اوكي، فالresultant حرمز لها بحرف الار. اوكي، اول شغله لازم اجيب الresultant component على الاكس اكسس والresultant component على الواي اكسس. فحروح اقول اول شيء ابتداء r x equal a x plus b x plus c x، تمام. طيب اول شيء حروح اشوف a، هل A عندها component على الإكس أكسس؟ طيب هاي A، تمام، بس مشان الواحد ما له مركز معي، ال A هي اللي عند الساوث، ال C اللي هي عند الوست، وال B اللي هي نورث اوف ايست. طيب هل A عندها أي مركبة على الإكس أكسس؟ لا، هي كاملة على الواي أكسس، فحط زيرو. طبعا في الطريقة القديمة اللي حكيناها انه لو انا عارف الزاوية ما بحتاج حتى اقعد افكر بهالطريقة، بدل مباشرة احطها في الآلة الحاسبة وتطلع النتيجة صح. اوكي، لكن أنا حاليا بشرح بالطريقة اللي واحد بده يفكر ويلقطها بسرعة. أوكي، حروح أشوف بي. طيب هل بي عندي مركب على الإكس أكسس؟ في، بس لكن بحتاج إني أجيبها. أوكي، المركب على الإكس أكسس لازم أروح أنزل خط مستقيم، تمام، على الإكس أكسس، تمام، حيكمل عندي في ثغرس 3 قائم الزاوية، تمام. حتكون هي عبارة عن بي إكس، وهي حتكون بي واي. اوكي، وبي اكس طبعا من قوانين الساين كوساين وتان حاعرف انه البي اكس هي عبارة عن كوساين الوتر كوساين 30، تمام. يعني الماجنتود اللي هو 34 كوساين 30 بلس حروح اجيب السي اكس. طيب السي اكس هي عبارة عن 20 متر، لكن لازم انتبه ان هي 20 متر على الوست، تمام، يعني نعطيها اشارة سالبة في العادة. طيب مفهوم لازم نكون عارفه، حسب الاتفاق العلمي، اتفاق المجتمع العلمي قرر انه الغرب والجنوب نرمز لهم باتجاه سالب اللي هي يسار واسفل، الشرق والشمال اللي هي يمين وفوق اشارة موجبة. اوكي، سي اكس بالنسبة للسي هي 20، لكن بما انه هي 20 في الوست فحنعطيها نيجاتيف 20. اوكي، طيب لو حطيت هالكلام في الآلة الحاسبة حيطلع عندي تساوي 9.44 متر، تمام. طيب هلا حروح على ال RY وحعمل نفس الحركة، RY equal AY plus BY plus CY. اوكي، هل ال A عندها مركبة على الواي اكسس؟ اكيد، نحن شايفين انه هي كاملة على الواي اكسس، فحنحط الماجنتود كامل على انه الواي كومبوننت. طيب الماجنتود هو 90، لكن كمان هي باتجاه الساوث فحنعطيها نيجاتيف 90، تمام. طيب حنروح نشوف البي واي. البي واي نفس ما حللنا، كمان عندنا مركبة في الواي اكسس، اوكي، واللي هي حتكون 34 ساين 30. اوكي، 34 ساين 30 بلس السي واي. هل السي عندها مركبة على الواي؟ لا، لأن هي
كاملة على الإكس أكسس، فحنحط 0. طيب هالكلام لو حطيناه في الآلة الحاسبة حيطلع معنا 34 sin 30 minus 19 حيطلع عندك -2. أوكي، هلا أنا حاب أجيب الماجنتيود of R. تمام، هو طلب الماجنتيود of the resultant displacement vector، فحروح أقول هي عبارة عن square root square root of r x squared plus r y squared. تمام، حط الكلام هذا في الآلة الحاسبة، وانتبه انت مالك مهتم بالإشارات، دائما العلاقة هي جمع تحت السكوير روت لأن فيه تربيع، فحيكون عندي 2 تربيع زائد 9.44 تربيع اللي حيطالع معك 9.65. عفوا يطلع معك 9.65 متر. اوكي، اللي هي لو قربناها حتطلع 9.7 متر. تمام، وهيك تكون انتهينا من حل هالسؤال. السؤال التاسع بيقول A particle starts from the origin at t equals 0 with a velocity of 20 j meter per second. تمام، طيب and moves in the xy plane with constant acceleration. أعطانا قيمة الأكسلريشن. تمام، at the instant the x coordinate of the particle is 20 meter. Okay, the x coordinate is 20 meters. What is the value of its y coordinate? طيب بهالحالة أنا عم بتعامل مع شغلة اسمها motion in 2D. تمام، يعني ما عاد أتعامل مع شخص بيمشي على الواي أو شخص بيمشي على الإكس فقط، لا هو بنفس الوقت عم بيمشي على الإكس وعم بيمشي على الواي. أوكي، فبهالحالة أفضل طريقة إنك تحل هالأسئلة هي إنك تروح تقسم السؤال على طرفين، طرف الواي أكسس وطرف الإكس أكسس. وطبعا في لفتة جدا مهمة في حل الأسئلة من هالنوع اللي هي التايم دائما مشترك، فبغض النظر أنت وين عم تمشي التايم عم بيمشي عليك بنفس الرتم. تمام، فالتايم المستغرق حيكون نفسه، الزمن المستغرق حيكون نفسه. أوكي، طيب نبدأ بالأول نحلل الكلام لإكس أكسس إكس أكسس. تمام، و واي أكسس. أوكي، حنشوف شو المعطيات اللي عندي إياها بالإكس أكسس. أوكي، أول شغلة بدي أشوف هل عندي في initial على الإكس أكسس. طيب خلينا نرجع نقرأ السؤال. A particle starts from the origin at t equals 0 with a velocity of 20 j. نحن ذكرنا إنه بالunit vector notation بنرمز للy axis بالj. أوكي، فبهالحالة at time equals 0 عندي الفيلوسيتي كانت كاملة على الواي اكسس، لذلك الفي انيشال على الاكس اكسس حتكون 0. تمام، طيب خلينا نشوف الاكسلريشن. الاكسلريشن شو عندي فيه؟ الاكسلريشن عندي اعطاني هو 8i minus 4j. اوكي، والاي نحن ذكرنا انه الاي هي الاكس اكسس، فحقول انه الاكسلريشن على الاكس اكسس كانت 8 متر per second squared. تمام، عندي الكوردينيت اللي انه هي وصلت ل 20 متر. تمام، فبدأ من هذا الكلام اجيب الدلتا اكس. طبعا دلتا اكس هي عبارة عن اكس فاينل ماينس اكس انيشال، وانا بعرف انه الفاينل وقفت عند 20 متر والانيشال كانت start from the origin يعني 0. اوكي، يعني الدلتا اكس هي عبارة عن 20 متر. اوكي، صار عندي هالمعلومات. انا مثل ما ذكرنا نحن قلنا انه التايم هو مشترك. التايم on the x should be equal للتايم on the y. فهدفي دائما في حل الأسئلة من هالنوع هو أني أحاول أجيب التايم. طيب من المعادلات اللي عندي إياها حاليا هل بقدر أجيب التايم؟ exactly بقدر أجيبه. فلو كتبنا أحد القوانين اللي هي كانت تقول دلتا x equal v node t plus 1/2 a t squared. تمام، حنشوف إن كل الأشياء اللي بنحتاجها موجودة عندنا وما حيكون عندنا غير مجهول واحد اللي هو التي. طيب حنعوض دلتا اكس هي 20. تمام، 20 equal 0 لأن في نوت بزيرو، ففي نوت تي هي 0 بلس 1/2 a t squared. ال a هي 8 فحيكون عندي 4 t squared. بهالحالة عندي t squared equal 5
والتي equal square root of 5. طيب صار عندي التي، خلينا الآن خلاص جبنا التي هتكون square root of 5. تمام، هاي أهم معلومة نقدر نطلع منها من الإكس أكسس. طيب الآن صار عندنا المعلومة، فخلينا نرجع نعمل نفس الأناليسيس بس على الإكس أكسس. طيب في الإكس أكسس أنا مهتم إني أجيب الواي كوردينيت. الطريقة اللي أنا أجيب الواي كوردينيت إني أجيب دلتا واي في الأول. فخلينا نشوف شو المعطيات اللي عندي إياها مشان أعرف أي معادلة بقدر أستخدم. طيب الفي نود عندي إياها عندي 20 متر بير سكند. نفس الكلام اللي حكيناه. A particle starts from the origin at t equals 0 with a velocity of 20 j. الj ترمز للواي axis. طيب بعدين عندي الاكسلريشن، هل عندي اياه؟ طيب الاكسلريشن هو عبارة عن نيجاتيف 4 j، فمعناته عندي نيجاتيف 4 متر بير سكند سكويرد. طيب التايم هلا جبناه، فعندي التايم ايكوال سكوير روت اوف 5. طيب انا عم ببحث عن شو؟ ببحث عن دلتا واي. طيب بناء على هالمعطيات اللي عندي اياها، انسب طريقة اني احسب الدلتا واي هي بحساب نفس القانون، استخدام نفس القانون اللي استخدمناه في إيجاد الزمن. فحيكون عندي دلتا واي equal v نود t plus 1/2 a t squared. اوكي، فحيكون عندي دلتا واي. طبعا حنقسم دلتا واي لقانونها الأساسي هو y final minus y initial equal v نود t. ال v نود هي 20 تمام، وال t هي square root of 5. بعدين عندك ال A is negative، فحيصير في عندي negative between the two quantities، وال A هي 4 ومضروبة ب 1/2 فحتصير 2. وعندي t squared، إذا t كانت square root of 5 فمعناتها t squared is 5. تمام. طيب كمان لو كملنا على نفس المعادلة، أنا عندي y final minus 0 equal، حنحسب الكلام هذا في الآلة الحاسبة، حيكون عندي 20 square root of 5 minus 10 هيطلع معك 34.72. بالتالي y final equal 34.72 meters. تمام، نتأكد أن الإجابة صح. بالضبط هي 34.7. طيب بالنسبة للسؤال الحادي عشر بيقول A stone is thrown from the ground into the air with an initial velocity v equal 30i plus 29j. To what maximum height will the stone rise? طيب لو دققت في الكلام اللي أعطاك إياه، حتلاحظ إنه السؤال هذا هو عبارة عن أحد أسئلة البروجكتايل موشن. تمام. طيب كيف عرفت إنه هو البروجكتايل موشن؟ أنا عندي إنه الستون is thrown تمام from the ground into the air. طيب يعني خلال المدة اللي حتمشي فيها الستون في الإير هي under one force اللي هي force of gravity. تمام. طيب هي أول شغلة جبناها. الشغلة الثانية أنا عندي الفيلوسيتي هي ليست فقط على الواي، فهي على الواي وعلى الإكس. أوكي. وأما الأكسلريشن هو فقط على الواي اللي هو الجرافيتيشنال أكسلريشن. طيب فمعناته بقدر استخدم قوانين البروجكتايل موشن في هالسؤال. أوكي، هو طالب الماكسيمم هايت. تمام، الماكسيمم هايت أنا بعرف من الفورمولا شيت أنه عندي h equal v نود squared sin squared theta over 2g. أوكي. طيب لو لاحظنا هذا القانون حنلاحظ أنه الثيتا أنا لسه ما عندي إياها مباشرة صراحة، والv نود squared اللي هو magnitude of v initial ما عندي إياه صراحة. أوكي، لكن هو عطاني الفيلوسيتي in unit vector notation، فبقدر استغل الاشياء اللي انا بعرفها من شابتر 3 وحروح اقول انا حاب اجيب ثيتا. تمام، اللي هي الدايركشن او الانجل اوف ذا فيكتور. تمام. طيب فحقول tan ثيتا equal v y over v x، معناتها ثيتا حتساوي tan inverse v y هي 29 over 30. تمام، اللي حتطلع معك في الآلة الحاسبة حتكون 29 over 30 حتطلع معك تقريبا
44.03 degrees. تمام. الشغلة الثانية اللي بدي إياها اللي هي v node squared أو عفوا v node، بكتفي v node. أنا بعرف إنه magnitude of v تمام هيساوي square root of vx squared plus vy squared. تمام. لو حطينا هالكلام في الآلة الحاسبة اللي هو under the square root 30 squared plus 29 squared هيطلع معك 30 squared plus 29 squared هيطلع عندك 41.73 meter per second. طيب الآن أنت صار عندك ال V node وعندك الثيتا، تقدر تطبق القانون مباشرة. فنروح نسحب القانون ونبدأ نطبق فيه. تمام. عندي ال V node squared هقول هي عبارة عن 41.73 squared sin squared الثيتا عندي إياها 44.03 تمام over 2 الجي هي ال 9.8 فهحطها بعدين هحط الكلام هذا في الآلة الحاسبة. يكون عندي 41.73 squared sin 44.03 squared over 2 multiplied by 9.8 اللي هيعطيني 42.92 متر اللي تقريبا تساوي 43 meters. وهيك نكون انتهينا من السؤال 11. طيب السؤال الثاني عشر بيقول an object is thrown vertically upward with an initial speed v equal 40 meters per second from the ground. What is the height of the object 1 second before it touches ground? طيب بهالحال أنا عندي إياها ال object is thrown vertically upward، عندي قيمة ال initial speed أو initial velocity تمام، وعندي أو طالب مني ال height بعد 1 second. أوكي هذا السؤال واضح إنه هو سؤال ال free fall تمام. فلو قررنا نرسم رسمة بسيطة تمام لحركة الأوبجكت هتكون بهالشكل. الأوبجكت هيطلع لين ما يوصل إلى الماكسيموم هايت، بعدين يرجع ينزل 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 تمام. في نوع من السيمتري، لكن انتبه في المفهوم اللي تقدر تاخذه من هالسيمتري. أوكي بتقدر تقول إنه عند نفس النقطة تمام، عند نفس المستوى أوكي نفس هالمستوى هيكون عندي نفس الديسبليسمنت أوكي. والفرق يعني مثلا لو قطعت 1 سكند بإني أطلع هيكون كمان هون عندي 1 سكند تمام. طيب طبعا ليش هالكلام صح؟ لأن هيكون عندك ال V initial وال V final هيكونوا نفس القيمتين لكن بإشارتين معاكستين في الطرف الثاني تمام. فيعني عندك هيكون ال V node في الطرف هتكون تساوي ال V final عكس الإشارة طبعا، وحيكون عندك ال V final تساوي ال V node لكن بعكس الإشارة. طيب فلذلك ممكن الواحد يبني هذا السيمتري. طيب هذا كان مجرد مبدئيا شغلة بسيطة بس مشان نبني عليها الحل تبعنا. أوكي فلو حاب أحل هذا السؤال حاول. أوكي هو سؤال سهل بس عوض ما نحسب before it touches the ground 1 second before it touches the ground هحسب الهايت after 1 second تمام. فأنا حشوف المعطيات اللي عندي إياها، عندي v equal 40 meters per second تمام، وال v هي vertical upward فحط الإشارة الموجبة. أوكي عندي الأكسلريشن هو 9.8 negative 9.8 meter per second squared. وعندي التايم تمام 1 second، وحاب أجيب الدلتا واي. أوكي طيب بناء على المعلومات الحالية اللي عندك إياها أفضل قانون ممكن تستخدمه أو يعني القانون المناسب اللي هو القانون اللي بيقول دلتا واي equal v node t plus 1/2 a t squared. طيب الدلتا واي هتكون دلتا واي تساوي v node t تمام. ال v node هي 40 multiplied by التايم اللي هو 1. طيب بعد عندي ال a هي نيجاتيف
فحيكون عندي إشارة طرح بين الكميتين 4.91 سكويرد. تمام. عوض حيطلع عندك 40 minus 4.9 اللي تساوي 35.1 متر. تمام. طيب بالنسبة للسؤال 13، والسؤال 13 بيقول A ball is thrown horizontally with an initial speed v from a height h equal 58 meters above the ground. If the ball hits the ground with a speed that is 6 times its initial speed, find the initial speed in meter per second. طيب قبل ما نحل هالسؤال ححاول نعمل رسمة بسيطة، تمام، لكيف الفيلوسيتيز اللي تكون resultant velocity عند النقطة before the ball touches the ground. فهلاحظ أنا طبعا بالprojectile motion عندي ال v on the x-axis ما بتتغير، أوكي، هو اللي a ball is thrown horizontally from initial speed v. تمام. ففي البداية حيكون عندي on the x-axis حيكون عندي ال horizontal speed اللي هي v naught. تمام. طبعا v naught أتوقع الفيكتور، أوكي، مثلا حيكون بهالشكل. طيب وبعد فترة كمان بما أنه هي projectile motion فشوي شوي حتبدأ build up الفيلوسيتي على الواي axis. تمام. فهيكون عندي الفيلوسيتي على الواي axis كمان بهالشكل vy. تمام. والريزولتات حتكون بهالشكل ومقدارها 6v naught. طيب كل هالكلام من السؤال ومن مفهومنا للبروجكتايل موشن. الآن أنا عندي ال v naught مجهول، فالشغلة الوحيدة اللي ممكن أقعد أحاول الهدف تبعي في حل السؤال لازم يكون إني أجيب ال vy. تمام. وبعدين أبدأ ألعب شوية بالحسابات لين ما أجيب ال v naught جبريا. طيب فخلينا نبدأ نحاول نجيب هدفنا اللي هو vy. أوكي، خلينا نشوف on the y axis. تمام. y axis شو المعلومات اللي عنا إياها وكيف بنقدر نجيب ال vy final. تمام. طبعا this is the final لأن أنا برسم ال state at the final moment اللي هو ال moment before the ball touches the ground. أوكي. on the y axis أنا عندي initial speed equal 0 لأن هو قال لي إنه رمى الكرة بشكل أفقي فما في أي مركبة عمودية، ف v naught y equal 0. أوكي. الأكسلريشن معروف دائما، أنت عندك الجاذبية negative 9.8 متر per second squared. طيب عندي كلام آخر أكيد اللي هو h equal 55 meters above the ground، لكن انتبه الدلتا واي ما حتكون positive 58. تمام. حتكون negative 58. ليش؟ لأن أنت لو تخيلت الرسمة، تمام، فحط لك هو كان مثلا على ارتفاع مثلا والمبنى. تمام. فبدأ من نقطة، تمام، خلينا نرسمها، هو كان على المبنى ورمى الكرة. أوكي. وهالمبنى ارتفاعه 58. الواي نوت حتكون 58، أما الواي فاينل حتكون 0، لذلك وصلنا إلى النيجاتيف 58. طبعا قانون دلتا واي فاينل ماينس واي انيشال. تمام. طيب بناء على المعطيات اللي عندنا إياها، تمام، بنقدر نجيب ال v final عبر القانون v final squared equal v naught squared plus 2a delta y. تمام. 2a delta y. أوكي. v final squared يعني عندي v final equal square root. طيب ال v naught squared هي 0 plus 2 multiplied by 9.8 multiplied by 58. طبعا السالب راح مع السالب لذلك ما كتبت أي سالب. أوكي. اللي حيساوي لو حسبنا هالكلام في الآلة الحاسبة عندي under the square root 2 multiplied by 9.8 multiplied by 58 كل هالكلام حيساوي 33.72 متر per second. طيب الآن بناء على معلوماتنا بالفيكتورز وشلون نجيب الماجنتيود للريزلتنت، فاحنا نقدر نقول طبعا لو حركت الفيكتور v final y بهالشكل
هيكون عندي مثلث قائم الزاوية. طبعا الرسم ليس على القياس أبدا، اعذروني على الرسم مش دائما دقيق، فهيكون عندي بهالشكل. اوكي، انا بعرف انه هيكون عندي بناء على فيثاغورس 6 في نود الكل سكويرد equal في نود سكويرد بلس في فاينل واي سكويرد. طيب بهالحالة هيكون عندي 36 في نود سكويرد equal في نود سكويرد plus 33.72 سكويرد، يعني عندي 35 في نوت سكويرد equal 33.72 سكويرد. نحط هالكلام بالآلة الحاسبة، يعني حناخد السكوير روت، لا حناخد السكوير روت إلى 33.72 سكويرد over 35، حيطلع معي الإجابة في نود equal 5.7 متر per second. هي الإجابة الصح. طيب بالنسبة للسؤال حيقول A stone is tied to the end of a string and is rotated with a constant speed around a horizontal circle of radius 0.8 meters. If the magnitude of its acceleration is 20 meters per second squared, what is the period of the motion؟ تمام؟ يعني أنت الآن عم تتكلم على ال unified circular motion، تمام؟ وعندك القانونين كاتبهم، القانونين الموجودين في الفورمولا شيت، وهنا اللي حستخدمهم في حل هذا السؤال. اوكي، فأول شغلة لازم تروح تحلل المعطيات اللي هو يعطاك إياها. فحتقول عندي الراديوس equal 0.8 متر. طيب وعندي الماجنتيود of acceleration is 20 meters per second، لكن انتبه انه هو قال لك انه هي بتمشي بكونستنت سبيد، تمام؟ فانت عندك الكرة حيكون عندها two components للاكسلريشن، تمام؟ حيكون عندك اللينير اكسلريشن، تمام؟ وحيكون عندك الاكسلريشن اللي جاي الى الانر سيركل، تمام؟ اللينير اكسلريشن هو صفر، اوكي، اللي هو لان كونستنت سبيد فالفيلوسيتي ما عم تزيد، فالفيلوسيتي لو افترضنا انه في عندي اكس اكسس حتكون زيرو، تمام؟ فكل 20 متر بير سكند هي عبارة عن اي ار، تمام؟ عندي اي ار equal 20 متر بير سكند سكويرد. طيب انا حاب اجيب البيريود حاب اجيب البيريود، عندي هالمعلومتين، تمام، ممتاز جدا. طيب حبدأ بالأول بالقانون الأول اللي كاتبه، عندي A R equal V squared over R. أنا محتاج أجيب ال V لكي أجيب ال period. فعندي A R equal 20 which is equal to V squared over 0.8، معناتها عندي V squared equal 16، معناها عندي V equal 4 meter per second squared. طيب الآن انتقل إلى البيريود، أوكي، فعندي T equal 2 باي R over V. طيب عندي ال R وعندي ال V، فمجرد تعويض صارت 2 باي multiplied by 0.8 اللي هو الراديوس over V which is 4 اللي طلعناها. حنحط هالكلام في الآلة الحاسبة، هيطلع عندي 2 multiplied by 0.8 multiplied by 0.8 over 4 اللي حيعطيك 1.26 seconds، تمام؟ وهيك بنكون انتهينا من السؤال. اوكي، بالنسبة للسؤال الأخير، ship A travels at 63 km per hour in a direction of 60 degrees west of north, and ship B travels 30 degrees east of north at 66 km per hour. What is the magnitude of the velocity of ship A relative to ship B؟ طيب أول شغلة حنعمل رسم، بما أن أنا عندي vectors حعمل ال XY plane وأشوف ال vectors كيف جاي، تمام؟ XY plane عندي ship A 63 60 degrees west of north، تمام؟ هذا النورث حروح للوست، تمام؟ حمشي بالاتجاه، أوكي، هيكون عندي بالاتجاه الديجري is 60،
تمام. والماجنتيود هو بالنسبة لشيب A ماجنتيود هيكون 63. تمام. طيب بالنسبة لشيب B هتكون 30 east of north. تمام. هذا النورث. تمام. هروح east معناته هروح بالاتجاه بمقدار 30 يكون عندي 30. تمام. اللي هو B والماجنتيود هو 66. طيب what's the magnitude of velocity of ship A relative to ship B؟ relative معناته أن لازم أرجع واستخدم relativity اللي درستها والقانون موجود في الفورمولا شيت. طيب أول شغلة قبل ما أبدأ بأي شيء لازم أروح أمسك كل velocity من اللي عندي إياهم A و B وأروح أقسمها لل X component وال Y component. فأروح أقول B AX تساوي V AY تساوي V BX تساوي V BY تساوي. طيب بالنسبة ل VAX أنا ما هدخل كتير بالفيكتورز. تمام. ف VAX هتكون 63 multiplied by cosine 150. ليش 150؟ لأن عندي 60 وحضيف عليها 90 مشان أكون عم بتعامل مع الانجل from the positive x-axis. فحيكون عندي ال VAX هتكون negative 54.56 تمام متر بير سكند. طيب ال VAY أوكي نفس الكلام لكن هتكون 63 ساين 150 بدل الكوساين. تمام. اللي حتعطيك 31.5 تمام متر بير سكند. طيب نفس الشيء حنطبقه على ال B هتكون 66 كوساين 60 لأن أنا بدي الزاوية من البوزيتيف إكس أكسس فحيطلع عندي ال VBX equal 33. أما ال VBY هتكون 66 ساين 60 اللي تساوي 57.16 متر بير سكند. تمام. الآن صار عندي الكومبوننتس وبقدر أبدأ أطبق relativity. تمام. أول شغلة وأهم شغلة أنك حاول إذا عندك multi dimensions قسم المعادلة على كل dimension. فأروح بالأول أشوف on the x-axis A relative to B كيف بقدر أجيبها on the x-axis. تمام. فنبدأ بالx-axis x-axis. تمام. x-axis. طيب أنا عندي في الx-axis هستخدم المعطيات على اليسار أما في y-axis هستخدم المعطيات على اليمين. أوكي. بقدر أقول أنه أنا لو عندي V A relative to the ground هتساوي V A relative to B plus V B relative to the ground. طيب هل المعادلة اللي أنا كتبتها هل هي صحيحة من نسبة القانون؟ صح. القانون بيقول لك لو عندك VAG اعتبر أنه AG كأنه خط. تمام. فهتاخد نقطة بالنص وحتقسم الخط لفترات. أوكي. فلازم لو أخذت VA relative to B الطرف الثاني لازم تبدأ ب B وتنهي ب G عفوا. تمام. فبالنسبة للقانون كتابتي صح. تمام. القانون عفوا الريليشن شيب اللي كتبتها هي صح. طيب عفوا A relative to the ground. طيب الشغلة الثانية هل عندي المعطى اللي أنا بدي إياه في الجهة لحالها ولا لا؟ عفوا هل عندي الكمية اللي ببحث عنها في الجهة لحالها أو لا؟ لا. فبهالحالة لازم أعمل شوية حركات جبرية. تمام. لأني أجيب ال VAB تكون طرف لحالها هتصير VAB equal VAG minus VBG. تمام. طيب الآن هل عندي كل المعطيات اللي بحتاجها؟ ايه أكيد أنا عندي ال VA relative to the ground وعندي ال VB relative to the ground. أوكي تمام. طيب هعوض طبعا لا تنسى إني أنا بتعامل مع الإكس أكسس حاليا. ف VA relative to B on the x axis
هتساوي VAG on the x-axis اللي هي VAX negative 4.56 meter per second أو بلا وحدات لأن الوحدات متساوية minus VBG تمام B to the ground VB relative to the ground اللي هي 33 تمام اللي حيساوي لو حسبنا الكمية بالآلة الحاسبة حتطلع طبعا نفضل انك تستخدم الآلة الحاسبة قدر الإمكان مشان تتفادى الأخطاء الحسابية الممكنة خاصة إذا الآلة الحاسبة مسموح لك okay. negative 87.56 اوكي نروح لل y axis تمام وحنسوي نفس الكلام لو أنا عندي V A relative to the ground هذا الكلام حيساوي طبعا حنتكلم على ال y axis فحتكون V A relative to the ground equal V A relative to B plus V B relative to the ground تمام يعني اعتبرها كأنه عندك شين بدايتها A ونهايتها G لو بدك تقسم الشين عند نقطة C مثلا حتكون A إلى C زائد C إلى G أوكي طيب هعمل نفس الحركات الجبرية مشان يكون عندي في طرف لحالها أوكي هيكون عندي V A G minus V B G تمام هعوض بالكميات اللي عندي إياها هيكون عندي V A relative to the ground on the y axis هتكون 31.5 minus ال VBG هتكون 57.16 اللي تساوي برضو رح نستخدم آلة حاسبة مشان نتفادى أي أخطاء ممكنة 31.5 minus 57.16 تساوي negative 25.66 تمام طيب الآن أنا حابب أجيب ال VAB ككل أوكي بهالحالة هعمل القانون اللي هو vectors قانون لو بدي أجيب الماجنتيود هاخد ال x squared plus y squared under the square root فحيكون عندي VAB equal under the square root VA relative to B on the x-axis squared plus VA relative to B on the y-axis squared هالكلام under the square root هيعطيني 87.56 squared plus 25.66 squared حط هالكلام في الآلة الحاسبة تمام يكون عندي 87.56 squared plus 25.66 squared هيعطيني 91.24 تمام طيب واليونت هتكون كيلومتر هو أعطاني أتوقع الوحدات كيلومتر per hour تكون نفس الوحدات لأني ما غيرت شيء تمام وبهيك نكون انتهينا من حل الأونلاين أسسمنت 1 أتمنى أن يكون أفدكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.